عندكم هديه ال bathroom، يعني ال salle de bain تاع ال living room تاع الصالون. voilà هذه كما راكم تشوفوا. وعندكم هذه الغرفة تاع الاطفال ولا الناس يكونوا معكم. كنا راني مع راجلي، راجلي الهيكا، انا وياه، ولادنا هنا. الدنيا ما تمدش كل شيء، معليش. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. البنات الله يرزقكم، الله يرزقكم العمرة والحج، الله يرزقكم البنات كي تقربوا من ربي حياة واحدة اخرى. واقي ربي ما شغل الدنيا هذه ما تمدش كلش، بصح معليش دائما ربي يمتحنا كي ينحينا اشياء يمتحنا، نقولوا الحمد لله على الاشياء، على النعم اللي راهي عندنا، الحمد لله على كل شيء، انا لله.